الوصفة تاع الصابلي اللي معتمدتها و jamais يفسد لي الشكل تاعها في ال four، ودير كمية ما شاء الله وبزاف بنينه. بسم الله، نبداو في طريقه التحضير. نسحقوا 250 غرام زبدة طرية، كاس الا ربع سكر ناعم، كاس نشا، نص كاس زيت، نسحقوا بيضة وصفار بيضة، رشه ملح. هنا درت 3 مغارف noix de coco مرحي و la vanille، ونسحقوا الفارينه نديروا لها رشه ملح، نديروا لها كاس الا ربع سكر ناعم، نزيدوا هذاك الربع كاس تاع الزيت، ونديروا la vanille ونخلطوهم. هنا بعد ما خلطنا الزبدة مليح مع السكر، كما راكم تشوفوا لازم يضاعف شوية الخليط تاع، نديروا بيضة وصفار بيضة ونكملوا ندخلوا هذاك البيض في الزبدة. هنا الصابلي يحب يتخلط بزاف، اللي عندها batteur من الاحسن تستعمل. نجيبوا النشا كاس. بعد ما دخلت هذاك النشا مليح نضيف noix de coco المرحي، راح يعطينا ذوق بزاف بزاف بنين، وثاني راح يعاون الصابلي تاعنا باش يحكم الشكل تاعو في ال four وما يفسدش، surtout اذا طبعتوه من الفوق. اللي ما تحبوش تقدر تستغنى عليه، راح يمد ذوق مختلف وبنين بزاف. نبداو نضيفوه في الفارينه. نضيف الكاس الاول الفارينه، ما تضيفوهاش كامل دقه واحدة، نزيد الكاس الثاني، يعني نضيفو كمية ومن بعد الباقي نضيفوه بشوية. نستعملوا يدنا باش ما تيبسناش العجينة، لازم تبقى طرية. نضيف الكاس الثالث ومغرفه تقريبا ماشي معمره ممسوحة تاع خميره كيميائية، حوالي 5 غرام. لازم كي نمسو باليد تاعنا اللي ماهيش في العجين نلقاوها ما تلصقش في اليد. هنا ضفت نص تاع الكاس، درت 3 كيسان فرينه ونص. وبعد ما تلمنا العجينة تاعنا بهذا الشكل طرية بزاف، نديروها في كيس بلاستيكي، واللي عندها الوقت تخليها في الفريجيدير تريح واحد نص ساعة ولا ربع ساعة، واللي ما عندهاش الوقت تخدم بها عادي. انا درتها في الفريجيدير على ذيك راهي تبان يابسة شوي، يعني راهي باردة. نديرها في وسط كيس بلاستيكي غذائي ونطرحها بهذا الشكل. نفتحها بالحلاله. بعد ما فتحت العجينة تاعي نجي نطبعها. انا درت هذا ال moule الدائري، نجيب plat ندير له papier cuisson ونحط الحبات تاعي. انا ما عنديش هذاك الطابع اللي فيه ثقبه من الفوق، ندير لهم ثقبه بهذا ال moule الصغير. ندخلهم يطيبوا كما قلت لكم على 180 درجه، ال four يكون شاعل غير من التحت. بعد ما يبداو يصفاروا، انا يعني خطفتهم شوية ال four، غفلت عليهم شوي والشوا جاو ملاح ما فسدوش. نلصقوهم بال confiture. جبت شوية معجون درت له ال colorant الاحمر، نديرو في هذوك الثقبات. انا خليتهم simple كيما راهم هكذا نشتيهم، ما تخافوش كي تجربوها، جربوها وعينيكم مغمضين. شوفوا حتى هذيك الحبة اللي مطبوعة من الفوق كيف بقات محافظة على الشكل تاعها. حبات تشوفوا كيفاه جات هشيشه. المهم هذه كانت وصفتنا لنهار اليوم، نتمنى تعجبكم.